شكون هادي؟ ايوا ريما حسن، النائبة السياسية اليسارية الفرنسية ذو الأصول الفلسطينية اللي عجبكم، ولكن عند المغاربة معروفة بحبيب تاع بمجيدو وبن بطوش، معاهم خاوة خاوة. anyway يا سيدي، قال لك البوليس ديال باغي عيطوا عليها، واكيد عندها تهمه. شنو هي التهمه؟ الاشادة بالكباب، حيت كانت كتبات في 26 مارس على ما اعتقد واحد التويته على موقع اكس، وفي التويته دارت واحد الاشادة لواحد الكبابي ياباني اللي كان دار واحد l'attaque في 1972 في مطار بن غوريون. نتوما عرفتوا فين؟ عند الجيش الازرق، مشى فيها تقريبا شي 26 واحد. ايوا هي ما وصلها الاستدعاء مشات مسحات التويته. ايوا سيدي، ما وصلت عند البوليس ديال باغي بداو كيقلبوا لها في ال sac، شنو لقاو عندها؟ البيضه، البيضة mon amour. دابا ما بقاتش عندها تهمه وحده، عندها جوج. قال لك السيادي لقاو عندها تقريبا 2 غرام ديال واحد النوع ديال البيضه. قال لك هذوك الناس اللي كيستعملوهم في les parties الكبار وحتى في العلاقات السيكو سيكو الحميميه. علاش كانت هزها على هذا الحساب؟ anyway، دابا الاشادة بالكباب والحيازه والاستعمال والنقل ديال البيضه. ولي طلعتي ديال البيضة طلعتي شمامه بتشمي صوابع رجليها. كرهتك يا حبيبي من ريحه رجليك. peace.